هناك امرأة لا يراها أحد حقا، ليست لأنها تختبئ، بل لأنها وجدت عالما أصدق من ضجيج الخارج. بين جدران هادئة تولد نسخة منها لا تحتاج أن تمثل ولا أن تثبت ولا أن ترهق نفسها لتفهم. المجتمع قد يسميها منعزلة، لكن الحقيقة أعمق بكثير. في هذا الفيديو ستكتشفين السر النفسي الذي يجعل بعض النساء يزدهرن في العزلة بدل أن يذبلن فيها. ستفهمين لماذا تشعرين بالسلام عندما تبتعدين، ولماذا يرهقك ما يبدو ممتعا للآخرين، وستعرفين الفرق الخطير بين العزلة التي تشفيك والعزلة التي تسرقك من نفسك دون أن تشعري. شاهدي حتى النهاية، لأن ما ستسمعينه قد يغير الطريقة التي ترين بها نفسك إلى الأبد. يسعدنا إعجابكم بالفيديو والاشتراك في القناة، ويمكنكم المساهمة بدعمها عبر زر ثانكس. شكرا أسفل الشاشة. هناك لحظة صامتة لا يفهمها إلا نوع معين من النساء، لحظة تعودين فيها إلى المنزل، تغلقين الباب، وينخفض كل ذلك الضجيج الداخلي فجأة، ليس لأن العالم بالخارج كان سيئا، بل لأن جهازك العصبي كان يعمل فوق طاقته طوال الوقت. وهنا تبدأ الحقيقة التي لا يخبرك بها أحد. بعض النساء لا يهربن من الحياة، بل يعدن إلى المصدر الوحيد الذي يعيد بناء طاقتهن النفسية من الداخل. العلم يسمي هذا تنظيم الإثارة العصبية، وهو ببساطة الطريقة التي يحدد بها دماغك مقدار التحفيز الذي يحتاجه ليشعر بالتوازن. فبينما تحتاج بعض العقول إلى المزيد من الضوضاء والحركة لتشعر بالحياة، هناك عقول أكثر عمقا وحساسية تشعر بالازدهار في الهدوء. لأن كل صوت، كل نظرة، كل تفاعل اجتماعي يستهلك جزءا من طاقتها الذهنية دون أن تلاحظ ذلك فورا. وهذا ليس ضعفا، بل علامة على جهاز عصبي أكثر دقة في استقبال ومعالجة المعلومات. في دراسة منشورة في American Psychological Association، وجد الباحثون أن الأشخاص الذين يفضلون العزلة ليسوا أقل اجتماعية بالضرورة، بل لديهم نشاط أعلى في المناطق الدماغية المرتبطة بالتحليل الداخلي والوعي الذاتي، ما يعني أن عقولهم تعمل بعمق حتى في لحظات الصمت. وهذا يفسر لماذا تشعر بعض النساء بالإرهاق بعد تفاعل اجتماعي عادي، بينما يشعرن بالانتعاش بعد ساعة واحدة فقط بمفردهن. لأن أدمغتهن أخيرا توقفت عن الدفاع وبدأت في الاستعادة. والأمر لا يتعلق بالطاقة فقط، بل بالإحساس بالسيطرة. ففي الخارج كل شيء غير متوقع، أصوات مفاجئة، تعليقات غير محسوبة، متطلبات اجتماعية خفية. لكن في المنزل أنت من تتحكمين بكل شيء: الإضاءة، الصوت، المساحة، وحتى الإيقاع العاطفي للمكان. وهذا الإحساس بالسيطرة ليس رفاهية نفسية، بل عنصر أساسي في استقرار الجهاز العصبي، خاصة لدى النساء ذوات الحساسية العالية. باحثون من هارفارد يونيفرسيتي أشاروا إلى أن البيئة الآمنة والمتوقعة تقلل من إفراز هرمون الكورتيزول، وهو الهرمون المسؤول عن التوتر، ما يعني أن البقاء في مساحة مألوفة يمكن أن يعيد برمجة الجسم حرفيا إلى حالة من التعافي. ولهذا السبب تشعرين بأنك تعودين إلى نفسك عندما تكونين وحدك. ولكن هناك جانب أكثر إثارة: العزلة ليست فقط مكانا للراحة، بل هي أيضا مكان ولادة الهوية الحقيقية. ففي دراسة عميقة نشرت في Journal of Personality and Social Psychology، اكتشف الباحثون أن الأشخاص الذين يقضون وقتا أطول في العزلة الواعية يظهرون مستويات أعلى من الإبداع واتخاذ القرار المستقل والوضوح العاطفي، لأنهم أقل عرضة للتأثر بالضوضاء الاجتماعية والتوقعات الخارجية. وهذا يعني أن المرأة التي تقضي وقتا بمفردها ليست منفصلة عن العالم، بل متصلة بعمق مع عالمها الداخلي. وهذا الاتصال هو المصدر الحقيقي للقوة النفسية.
ومع ذلك هناك فرق دقيق وخطير يجب فهمه. هناك عزلة تعيد بناءك، وهناك عزلة تستنزفك. الأولى تجعلك تشعرين بالسلام والامتلاء، والثانية تجعلك تشعرين بالثقل والتجنب. وقد وضح National Institute of Mental Health أن العزلة الصحية ترتبط بمشاعر الاستقرار والوضوح، بينما العزلة المرتبطة بالقلق أو الاكتئاب ترتبط بالشعور بالهروب وفقدان المعنى. والفرق بينهما ليس في المكان، بل في الشعور الذي يتركه داخلك. المرأة التي تحب البقاء في المنزل لأنها تشعر بالسلام ليست خائفة من الحياة، بل ببساطة لا تحتاج إلى الضوضاء لتشعر بأنها موجودة. هي تجد المتعة في التفاصيل الصغيرة، في الطقوس اليومية، في لحظات الهدوء التي يمر عليها الآخرون دون أن يلاحظوها، لأن عالمها الداخلي ليس فارغاً، بل غني بما يكفي ليكون موطناً كاملاً بذاته. ولهذا السبب عندما ترفض بعض الدعوات فهي لا ترفض الناس، بل تختار نفسها، تختار توازنها، تختار صحتها النفسية دون اعتذار. وهذه ليست عزلة، هذه سيادة نفسية هادئة لا يفهمها إلا من امتلك الشجاعة ليكون صادقاً مع طبيعته. في النهاية، الحقيقة التي لا يجرؤ كثيرون على الاعتراف بها هي أن السلام أصبح نادراً. ولهذا المرأة التي تعرف كيف تجده بمفردها امتلكت قوة لا ترى. ليست كل امرأة تجلس وحدها وحيدة، بعضهن يجلسن فوق عرش من الاكتفاء الداخلي. لا يحتاجن ضجيجا ليشعرن بأنهن موجودات، ولا تصفيقا ليشعرن بأنهن كافيات. فإذا كنت تجدين نفسك في هذا الهدوء، إذا كنت تشعرين بأن وحدتك ليست فراغا بل امتلاء، فاعلمي أن هذا ليس انسحابا من الحياة، بل اقتراب نادر من حقيقتك. السؤال الحقيقي ليس لماذا تبقين في المنزل، السؤال هو كم من الناس فقدوا أنفسهم لأنهم لم يتحملوا البقاء مع ذواتهم ولو للحظة واحدة. هناك نساء لا يتحدثن عن الألم، بل يتحولن إلى قوة صامتة لا يفهمها إلا من يقرأ ما بين النظرات. إن أردت أن تفهم كيف تفكر المرأة التي نجت من أقصى المعارك النفسية، فهذا الفيديو سيكشف لك الحقيقة التي لا يراها أحد. سيظهر الآن أمامك على الشاشة فيديو بعنوان سيكولوجية المرأة التي مرت بصدمات كبيرة. لا تفوت مشاهدته، ولا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.